السلام عليكم. أنا عالية الشريف، طبيبة أطفال ومتحصلة على منحة تشيفنينج 2020-2023. في الفيديو هذا حابة نحكي على منحة تشيفنينج، وبالخصوص على مرحلة الانترفيو. نهنيكم، انتم على بعد خطوة واحدة من الفوز بالمنحة إن شاء الله. في الفيديو هذا حابة نحكي من نفوز بالمنحة ونشارك جزء من الأسئلة اللي سألت لي في الانترفيو. أول شيء، منحة تشيفنينج هي منحة أي حد مش سمع عن منحة من قبل. هي منحة تقدم من قبل الحكومة البريطانية حول العالم، يعني مش بس للليبيين، لطلبة الماستر، مش بس للليبيين، لجميع دول العالم، دول أفريقية وغير أفريقية، الجنسيات. المنحة هذه تعتبر من أعلى المنح حول العالم، يعني منحة تشيفنينج بالإضافة إلى منحة ثانية تعتبر من أعلى أو أرقى المنح. فواحدة من الحاجات اللي أنا أول شيء خلينا نبدو بنقاط. أول حاجة أنا شو حنغطي في الفيديو هذا؟ كيف ما قلت حنغطي الخطوات على 3 حاجات في الفيديو هذا. أول شيء أي شخص كيف يقدر يجهز روحه للإنترفيو. ثاني شيء كيف نحكي على تجربتي في المنحة، و خلال الانترفيو انت شنو تتوقع انه هو يصير. ثالث حاجة بنحكي عليها اللي هو بشارك جزء من الأسئلة، وكيف انك انت او انت تقدر تجاوبي الأسئلة، نقدر نقولوا بطريقة تقدر تخليك او تأهلك انك انت تفوز بالمنحة. اول شيء خلينا نبدأ، انت كيف تبدأ تجهز المنحة. اي حد يسمعني توا، اول خطوة تبي تديرها انك انت تبي تقرا الاسايز اللي انت كتبتهن في المنحة متاعك. هنا 4 اسايز، وحدة على بتقراهن كلهن، ما تبيش تحفظهن. لان في فترة او في جاب بين التقديم وبين الانترفيو. ففي مثلا في تفاصيل واجد او معلومات واجد ممكن تكون انت ناسين، حتى لو انت كل شيء انك انت كتبته في السيز درته، لكن مرات تكون ناسيه. فاول شيء تبي تدير، تبي تراجع، تفتح الابلكيشن تاعك وتراجع كل السيز على السريع، وتعرف بالضبط انت شنو كاتب. تاني خطوه تبي تديرها، تبي تجهز اشياء معينه. باهي الاشياء المعينه، في اسئله، خلينا نحكي على الاسئله. في اسئله ثابته كل شخص شبه كلنا او كل تشيفنر بيسالوهم نفس الاسئله، حتى ولو كان السؤال بصياغه تختلف، ولكن الاسئله هذينا او المواضيع هذينا بتنسالوا فين. في الاجزاء هذينا انت تقدر تجهزهن، وحنقولكم انا كيف تجهزوهن. فبعد ما انتم شفتوا الاسايز، يعني عرفتوا شنو هن المعلومات اللي فيها. تاني شيء تبي تديروه، تبوا تاخذوا تعرفوا بالنسبه لكم شنو هو الليدر. تبي تاخذوا ال4 اسايز هذين، تبي تختصروهم بطريقتكم. يعني اول شيء الاساي متاع الليدرشيب، شو تديروا؟ تاخذوا تعرفوا الليدرشيب بالنسبه لكم. ما تبوش تديروا كوبي بيست الديفينيشن بتاعك او الشيء اللي انتم كتبتوه في الاسايز، لا، تبوا تاخذوا شيء ممكن يعكس الشيء اللي انتم كتبتوه في الاسايز بتاعكم، ولكن بطريقه تختلف، او تديروا بارافريزنج الكلام اللي انتم كتبتوه. شو تبوا تديروا؟ ما تبوش تكتبوا التعريف ديفينيشن كذا كذا، لا، مش حرفيا نقوله. تبي تكتب كلمات او افعال فقط، يعني تاخذ ورقه هيك بيضه، باهي تكتب فيها الورقه هذه، تكتب فيها افعال، باهي او كلمات معينه تذكرك انت بشنو كتبت، عرفت الليدرشيب متاعك. ثاني شيء تبي تكتب شنو هو المثال. هم حيقولوا لك اعطينا مثال على الليدرشيب، باهي واحده من الاسئله اللي بعدين حنحكوا على الاسئله، يقول لك اعطينا مثال على الليدرشيب. فانت عندك خيار من اثنين، يا اما تختار نفس المثال اللي انت كتبته، تقول باهي انا نقول لهم المثال هو باهي، او انك انت تختار مثال ثاني غير الاسايز. طبعا اغلبيه ينصحوا انك انت تختار او تلتزم بنفس الاشياء اللي انت كتبتهم في الاسايز، ولكن انك انت في الانترفيو حتتعمق اكثر، حتحكي اكثر عليه. بالنسبه لي شخصيا، انا واحده من المواضيع
استخدمت مثال ثاني انا ما كتبتش في الاسيز، لاني انا كنت وقتها نشوف من وجهة نظري ان حتى المثال هذا اللي انا كتبته قوي، وبعدين في نهاية الانترفيو كان في وقت فانا حكيت حتى على المثال الاول. لكن لو انك انت تشوف انك انت احسن شيء كتبته هو المثال هذا، المثال هو متاع مثلا متاع الليدرشيب او متاع النتورك، هو احسن شيء انت كتبته، استخدمه كيف ما هو، ولكن انك انت تبي تعطي تفاصيل زياده في الانترفيو. في الانترفيو حيعطوك مساحه انك انت تحكي وتعطي تفاصيل، حيقاطعوك بس وقت ان هم يسمعوا كفايه من النشاط اللي انت درته، او بيسألوا سؤال اعمق يعني ممكن حيقاطعوك. غير هيك حيكون عندك وقت انك انت تحكي بالتفصيل. فهذا اول شيء تكتبوه، انك انت حتى في المثال طبعا انت مش حتكتبوا كذا كذا انا درتني، حتكتبوها انتوا تتخيلوا انتوا شنو انتوا درتوا، بس لو انه في تفصيل او في شيء انتوا بتكتبوه هذاك الوقت تكتبوه، لكن مش حتكعمل تقول انا كذا كذا وتكتب تفاصيل، لا، انت مجرد بتكتب اي مثال، تقرر انت بس في راسك اي مثال انت بتستخدمه وتحاول تسرده في عقلك، يعني تقول كذا بعد هيك صار، بعد هيك صار، بعدها تكلمت مع فلان او درت كذا. باهي. بعدها الحاجه الثانيه اللي انتم بتكتبوها في الورقه هو اسامي الاورجانيزيشنز او باهي المنظمات يعني اللي انتوا اشتركتوا معه، او شيء انت مثلا كتبته في الكارير بلان متاعك، اسم طويل، اختصارات مثلا